السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مشاهدي قناة فوائد منوعة. اليوم أقدم لكم علاج طبيعي يباع عند محلات الإخوة الذين يبيعون الأقمصة، وهو عسيلة الوسيلة. يعني وصفة طبيعية 100%، ويستعملها الكبار والصغار والحوامل والمرضعات. هذه الوصفة تقضي على السعال الحاد، الكحة ونزلات البرد والزكام، كما أنها طاردة للبلغم المتواجد للصدر، كما أنها نافعة جدا لمرضى الربو والحساسية الدائمة، كما أنه يقضي على التهابات وتقيح اللوزتين. أيضا يساعد في التخلص من الحمى والصداع ويقوي المناعة. يعني أنصحكم به، يعني وصفة